السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جايه لكم النهارده ومعايا فسيخ. هنملح الفسيخ مع بعض عشان العيد. كل سنه وانتم طيبين. هنملحوه مع بعض بطريقه حلوه وهتنافسي بيها المحلات، وهيطلع معاكي احمر ومزبت وجميل. بصوا الجمال، بصوا اللحم، لونه تحفه. في 15 يوم كان جاهز معاكي وكان زبده. يلا نشوف الطريقه على طول. بس لو أول مرة تشوفيني، أنا مروة. أتمنى تدعميني بلايك واشتراك في قناتي، قناة مطبخ مروة، عشان يجيلك كل جديد. تمام، يلا بينا. شوف هنعمل ايه. هقولك على التكات اللي لازم تحافظي فيها على الفسيخ وتشوفيه هتعمليه. هيطلع معاكي مزبد وجميل ومستوي، والريحة بتاعته جميلة، حاجة كده قمر قمر. بصوا بيتكلم عن نفسه والله. بصوا الجمال. يلا بينا مع بعض. انا هنا عندي حوالي كيلو الا ربع سمك بوري. لازم اليوم اللي تجيبيه فيه هو اليوم اللي انت هتعمليه فيه على طول. ما ينفعش يكون معاكي ايه بايت في التلاجة. لازم. والسمكية لازم لما تيجي تمسكيها كده من ديلها من تحت ما تتناش معاكي. دي كده بتثبت لك ان هي كده طازة. تمام. يلا بينا. هنشوف بقى كده هنغسلوه مع بعض غسلة حلوة. وهقولك على الحاجات اللي هي ما تخلوش مهما تشيليه عندك في الفريزر يمرر. طيب طبعا انتوا هتستغربوا انا ازاي جايبه النتيجه مع بعض وانا عاملاه للعيد. انا عملت ده قبل العيد عشان خاطر اصوره لكم واجيبه لكم. يعني من اول ما انا عملته لحد ما اتملح والنتيجه بتاعته طلعت ازاي. تمام. اما ده انا كنت عاملاه من قبل رمضان ب15 يوم، وطلعته قبل رمضان. عملته يوم 5 وفتحت عليه يوم 20. قعد معايا 15 يوم بالظبط، وكان دايب وكان مزبد واحمر كده وكان تحفه. تمام. اما انا عملت الفيديو وظبطته علشان خاطر انا انزله لكم على على العيد. عشان خاطر ايه؟ يكون عشان الناس اللي هتستغرب ازاي جبت النتيجه بتاعته لسه العيد ما جاش وكده. تمام. طيب شايفين بقى المراره اللي انا بطلعها دي لو طلعتيها وسبتيه الفسيخ بعد ما يجي خلاص يتملح وخلص، وعايزه عامله كميه وعايزه تشيلها في الفريزر، استحاله تمرر معاكي ابدا، استحاله. بصوا انا لما مديت ايدي منين، من عند الخياشيم كده، ودخلت صبعي كده بس هحس بيها مدوره كده لتحت. بصوا انا بعمل ازاي. هتحسوا بيها كده مدوره. هتطلعوها من الجنب كده لحد ما تضمنوا ان الجزء بتاعها ده كله طلع. في اللحظه دي استحاله السمك يمرر معاكي مهما شلتيه في الفريزر بعد ما يتملح طبعا. تمام. جزء من نجاح الفسيخ متوقف على غسله. غسلناه كويس. تمام. طبعا يعني في كل مرحله هقولك الفسيخ متوقف نجاحه على ايه. من بدايه نجاحاته هي ان انت تشيلي المراره اللي جوه دي علشان ما يمررش السمك معاكي ابدا، اللحم بتاعه ما يمررش. الخطوه التانية في نجاح الفسيخ وهي طريقه الغسل بتاعته. بصوا انا بنزل كده بايدي كده عشان القشر اللي بيبقى زياده ده ينزل. بنزل كده بايدي كده عشان القشر الزياده ينزل. والخياشيم برضو غسلتها كويس لحد ما ضمنت ان الدم اللي فيها كله نزل، وبقت من جوه فاتحه كده ومفيهاش اي حاجه. تمام. بصوا اهي. بصوا لما اجي اللي هو لما اجي اغسلها كده الميه تنزل معايا نضيفه ومفيهاش اي حاجه. جربي الطريقه دي هتعجبك جدا. مش هتحتاجي ان انت تشتري فسيخ من بره خالص، لان الفسيخ من بره غالي جدا وانت مش ضامنه نظافته عامله ازاي. بصوا انا هنا هوريكم برضو انا بطلع المراره برضو للمره التانية عشان اللي ما خدش باله في اول مره. بصوا. بصوا بغسل بايد الخياشيم ازاي. اهي. بصوا اهي. بسهوله خالص اعدي صبعي من تحت واطلعها من الناحيه التانية. بتطلع بكل سهوله. اوعي تنسي تشيليها بس. بصوا. بصوا هي كده عشان انا حركتها. بصوا نزلت هي حتى دم قد ايه اهي. هي دي غلبتني شويه عبال ما طلعت، بس في الاخر فضلت اروح لحد ما طلعتها يعني.
انا طبعا اسفه على اطاله الفيديو، بس انا جايبالك غسيل للسمك بالتفصيل علشان خاطر لو الكروت غسيل السمك ممكن يعمل معاكي ريحه وحشه وكده. اهو بصوا، انا وقفت لكم الفيديو لحد لما تغلبت عليها وطلعتها اهي. بصوا دي الاولى ما غلبتنيش كده، التانية يعني عذبتني شويه قبل ما طلعت، بس المهم انك في الاخر تطلعيها. تمام كده خلاص، انا خلصت غسيله. انا ممكن اكون دخلت في حوالي 10 دقايق بغسله، بس انا طبعا قصيت لكم الوقت. ماشي. انا هنا هوقف السمك كده على راسه من فوق، لو عندك حاجة اغوط من كده طبعا يكون احسن، وهفضل انشف فيه. انا وقفته على راسه كده حوالي ساعة لحد لما نزل الدم. اي حاجة اي مية ما كانت موجودة جوه لو دخلت جوه بتنزل، ما بقاش فيه اي مية خالص. مجرد ما انا وقفته على راسه كده جوه حاجة، لو عندك حاجة اغوط كمان احسن، وقفته على راسه كده جوه حاجة لحد ما نزل الدم والمية اللي فيه كلها، اللي انا وريتها لكم الاول في الطبق دي. بعد كده المرحلة الثالثة في نجاح الفسيخ هي تنشيفه. نشفنا الفسيخ كويس وطلعنا كمية الدم اللي جواه وكمية المية اللي في الخياشيم وكمية المية اللي في الجسم نفسه بتاع السمك، برضو نجح معايا الفسيخ. تمام. بصوا انا هفضل كده حشة المناديل كده في الخياشيم بتاعته، تتبلى اطلعها واحط غيرها، افضل اعمل كده لحد لما المناديل تطلع معايا نضيفة جدا وناشفة وما فيهاش اي حاجة. في المرحلة دي هضمن ان السمكية معايا نشفت، وطبعا ده مش هيبقى في ساعة ولا 2. لو انت حابة تبيتيه من بالليل وتعلقيه مثلا في حنفية، في الحنفية مثلا بتاعتك وتخليه يسقط في الحوض، تمام. لو عايزة تعلقيه مثلا في المطبقية بتاعتك كده وتقومي جاية حطاه تحته طبق او مثلا او حاجة يعني يصفي فيها، برضو تمام. لو انت جايباه بالنهار وعايزة تعمليه على مدار اليوم، يعني انا عملته سبته يتنشف من الساعة من الظهر لحد حوالي الساعة 7 بالليل أو 8، يعني سبته من 7 ل8 ساعات. تمام. بصوا ما تملوش خالص من المرحلة دي، لازم أضمن إن السمكية وهي في إيدي جافة جدا جدا. لو حد عاوز يعني يحابب إن هو ينشفه في الشمس مفيش أي مشكلة، بس أنا ما بحبس موضوع الشمس ده لأن هو ممكن يلم ميكروبات أو ممكن تيجي عليه أي حاجة، وأنا مش ببقى ضامنة إن هو في الوقت اللي أنا هسيبه فيه ده إن ممكن تكون حاجة جت عليه، وطبعا مش هينفع أغطيه لأن أنا لازم أضمن إن هو نشف كله. تمام. بصوا بحشر المنديل كده جوه الخياشيم، بيطلع اي حاجه زياده واي حاجه ملهاش اي لازمه جوه. بصوا من الجنب ده ومن الجنب ده، لازم للاخر خالص المنديل يطلع معايا نضيف. تمام. المرحله دي اللي هي بعد ما انا سبته ساعه واحده بس محطوط على راسه كده، خليه راسه تحت ومحطوط ساعه واحده في بلاستيكه، يعني في مصفى تحتها بلاستيكه عشان يصفي الدم اللي فيه. فالمرحلة دي أنا لسه ما سبتوش الخمس اللي هما حوالي ال7 8 ساعات اللي أنا سبتهم فيهم. كل ما تسيبيه وقت أكبر كل ما ينشف. تمام كده خلاص. بعد ما أنا سبته الساعة زي ما قلت لكم ونشفته كويس جدا، أنا كنت سايباه بالنهار، فأنا ما كنتش عاوزة أعلقه في الحنفية، عشان أنا كنت طبعا يعني بشتغل في الوقت ده وما كنتش عايزة أي نقطة مية تطرطش عليه وأنا شغالة في المطبخ. فجبت البرطمان ده كده وحطيت منديل في تحت، طبعا ده طبعا يعني نفع معايا الحركه دي عشان انا كنت عامله في الوقت ده 2 بس. تمام. حطيت في البرطمان دوت منديل، وبعد كده وقفت السمك كده، وبقيت كل لما احس ان المنديل اللي في الخياشيم عايز يتغير كنت بغيره. تمام. لحد لما ضمنت ان خلاص ابتدى الميه، يعني نسبه الميه اللي بتطلع في المناديل بتقل. بصوا حتى المنديل ده اللي انا سبته ده كده كان حوالي 7 ساعات بالظبط، 7 ساعات. بصوا المناديل دي كده 7 ساعات كانت تحته ما اتغيرتش خالص. طبعا ده غيرته كذا مرة. بصوا طلع معايا مش مبلول، يعني يا دوب متجفف كده وفي حاجات بسيطة جدا. انت هتلاحظي الفرق بين ما كل مرة بتطلعي المنديل لحد الاخر. بصوا حتى وانا ماسكة السمك السمكية جافة جدا جدا. بصوا ايدي ناشفة من اول الجسم بتاع السمكة لحد الراس من فوق،
والخياشيم من جوه. تمام. يبقى التنشيف ده كان بعد قد ايه؟ بعد 7 ساعات. بصوا باكد برضو لزياده التنشيف تاني، عشان حسيت بس ان نقطه ميه بسيطه، يعني ايدي بس حسيتها كده، يعني ايه فيها شويه، يعني مثلا ايه ميه صغيرين، لحد ما اضمن ان هو في ايدي جاف جدا جدا. دي مرحله مهمه من مراحل نجاح الفسيخ يا جماعه. تمام. عندي هنا الخليط اللي في الطبق ده عباره عن ايه؟ عن ملح، شطه، كركم. تاني، ملح، شطه، كركم. مش بكميات خالص، مش بكميات يا جماعه. الفسيخ معايا، حد هيسالني هو بيحدق عفوا، بيحدق ازاي اخليه حادق، ازاي اخليه عادب؟ مش بكتر الملح ولا قلته الفسيخ بيحدق ويعدب. الفسيخ بيحدق معايا بكتر الوقت اللي انا بقعد تمليحه فيه. ازاي يا مروه؟ هقولك ازاي. الاول بس هقولك، هنحط الاول الخليط اللي احنا عملناه ان هو ملح وكركم وشطه، وكتري شطه ما تقلقيش، مش هيحرق معاكي، بس بتخلي طعمه جميل. هحفز كده في الخياشيم اللي انا عملته دوت الملح دوت معايا، وافضل لحد ما تبقى الخياشيم مليانه كده لاخرها. لو انت حباه حادق كمان اكتر، هتتفسي صبعك لجوه وتدخليه لحد البطن شويه. حبه ملحه مظبوط، هتعملي زي ما انا عملت كده، هتحطي في الخياشيم، وهتحطي على السمكه من ظهرها من الجنبين، وهتفتحي الكيس وهتحطي برضو فيه من الملح اللي احنا عاملينه ده، وتنزلي بالسمكيه. طيب، عندي هنا السمكة التانية نفس الكلام. بصوا اتفسي كده، اتفسي بايدك، املي الخياشيم بالملح كده، امليه. لو احتجتي ملح تاني حطي، ما تخافيش مش هيحدق معاكي. انا هقولك لو انت عاوزة الفسيخ عادي بتعملي ايه، عاوزاه حادق تعملي ايه، هقولك دلوقتي. تمام. بصوا هديها برضو كده من فوق، من الجنبين كده، واضمن ان الملح واصل لكل حتة في الفسيخة، من بره ومن جوه ومن كل حتة. انا مش بحط من جوه البطن يا جماعه، انا بحط في الخياشيم بس. لو عايزاه احدق خالص حطي في الخياشيم. طيب، لو انت دلوقتي عايزه تطلعي الفسيخ وتضمني ان هو يبقى عادب معاكي ومزبد وجميل، وانت مش حاباه حادق قوي، هتعملي ايه؟ مده تمليح الفسيخ يا جماعه 15 يوم، دي المظبوطه اللي بتطلع معاكي الملح بتاعه مظبوط. بصوا انا هنا حطيت شويه زيت، شويه صغيرين خالص، يعني ما يجوش ربع كوبايه على السمكتين دول. تمام. وما تنسوش ان انا حطيت من الملح ده في قعر الكيس من تحت برضو. بصوا السمكية عندي كلها واخدة ملح ازاي كتير، واخدة الخليط يعني كله على بعضه. طيب، ايه الخطوة الرابعة او الخامسة لنجاح الفسيخ؟ قفله. قفلت الفسيخ كويس وكمرته جامد، وخليت مفيش هوا يطلع منه نهائي، يعني اطلع الهوا اللي في الكياس كله، واضمن ان مفيش اي هوا داخله. الفسيخ نجح معايا. لو مشيتوا على الخطوات اللي انا قلتلكوا عليها دي كلها، ان شاء الله بامر الله هيطلع معاكم احلى فسيخ، ومش هتشتري فسيخ من بره خالص. هنحتاج حوالي كده 10 اكياس، ما تقلليش عن كده. كل ما تكتري في الكياس كل ما برضو يطلع معاكي تمام. تمام. هفضل اقفل كده، اقفل طبعا انا مش هجيب ال10 اكياس كلهم. هنرجع تاني نقول لو انت عايزه الفسيخ عادب 15 يوم بالظبط، انا حطيته يوم 5 في الشهر، يوم 20 فتحت عليه. تمام. لو انت عايزاه حادق هتخشي من اول 18 يوم ل 20. تمام. انا هنا حطيت 10 اكياس عليه، طلعت الهواء اللي فيهم كويس جدا جدا جدا، وهكمرهم في مكان. هقولك على تكه تانية تخلي معاكي الفسيخ برضو كويس، ودي التكه الخامسه، وهي ان انا احط الفسيخ في مكان ضلمه. احط الفسيخ في مكان ضلمه. كل ما احط في مكان ضلمه انا ضامنه ان انا يعني مش بتعرض ليه كتير او بفتحه كتير، كل ما كان معايا الفسيخ بيطلع برضو مظبوط. طيب، انا هنا بعد ما عملته حطيته ما بين طبقين كده، عشان ما كانش عندي علبه، حطيته ما بين طبقين كده في وسط بعض كانهم علبه يعني، وحطيتهم في كيس كبير، وحطيتهم في مكان عندي مغلق جدا ما بفتحوش، بس غير يوم ويوم افتح بس على الفسيخ، اقلب الكيس مره فوق مره تحت. ودي حاجه مهمه معايا جدا جدا جدا، هي ان انا يوم ويوم افتح على الفسيخ، مره اقلبه فوق ومره اقلبه العكس، مره اقلبه كده ومره اقلبه كده. قلبه يا جماعه بيفرق جدا، ما تنسوش.
وبعد حوالي 4 ايام هتلاقي ريحة طلعت معاكي خطيرة خطيرة خطيرة، وهتبقي نفسك تفتحي عليه من قبل ما يكملوا 15 يوم. بس اوعي تعملي كده طبعا. بس زي ما قلت لكم، انا على مدار 15 يوم بقيت افتح كده وافتح العلبة دي واقلب الكيس مرة على وشه ومرة على ظهره ومرة على وشه ومرة على ظهره. ده في خلال ال 15 يوم، يوم ويوم كنت بعمل كده. تمام. يبقى ده كده قعد معايا قد ايه؟ 15 يوم. عايزاه احدق من كده هسيبه من حوالي 17 او 18 يوم لل 20 لو عايزاه احدق من كده. بس احنا لما طلعناه في ال 15 يوم كان معقول جدا، وملحه كان كويس جدا وكان جميل. جربيه ومش هتندمي. بصوا الكياس قد ايه، 10 اكياس يا جماعه، ما تقللوش عن كده. لو تعرفوا تكتروا عن كده كتروا، مفيش مشكله. لو عندك علبة بقى يا سلام، بعد ما تحطيه في كمية الأكياس دي كلها حطيه في علبة واقفلي عليه. هتلاقي بقى ريحته حتى كمان بتطلع بدري عن 4 أيام أو 5 أيام، من كتر ما هو بتديله مدة أسرع للسوا. بس برضه هتسيبيه 15 يوم برضه. بصوا الجمال، بصوا الجمال. شايفين؟ خطوة بخطوة مع بعض اهو، خطوة بخطوة مع بعض عشان اوريكي. انا مرضتش انزل الفيديو غير لما النتيجة تطلع، علشان تشوفيها من الاول وتعرفي النتيجة ازاي جميلة، والفسيخ ازاي معايا طري ومستوي ومزبد ولحمه احمر وجميل وقمر. بصوا الجمال. بصوا. عايزه اقول لكم على علم ان السمكية بتقل حجمها بعد التمليح عن قبل التمليح. ريحته كانت روعة في المرحلة دي، كنتش قادرة امسك نفسي والله. طبعا ده كان قبل رمضان. وطبعا انا بتاع العيد خلاص ملحته. كل سنه وانتم طيبين. انا ملحته وقصدت ان انا اعمل لكم الفيديو دوت بكل تفاصيله قبل رمضان عشان انزله لكم، عشان اللي حابب يعمل في الوقت ده يعمل، عشان ابقى جبت لكم النتيجه من الاول وتبقوا على ثقه وانتم بتعملوا الطريقه. طبعا مستحب ان انت تكبري السمكه عن كده، كل ما تكبريها كل ما لحمها هيبقى احسن. بس انا في الوقت ده ما كنتش لاقيه الا الحجم ده، فانا كنت اضطريت ان انا اجيبه علشان خاطر اعمل لكم الفيديو. بصوا اللحم الاحمر وجماله، بصوا الجمال، بصوا الجمال. واو. واو يا جماعه، واو. تحفه. شكله لوحده يعبر من غير ما انا اتكلم عن اي حاجه. انا بيتهيألي ان انتوا بتتفرجوا ريحه واصله، صح؟ ريحه واصله، صح؟ بصوا الجمال. بصوا الجمال. بصوا اللحم عامل ازاي. وطبعا انت بقى طريقه تنظيفك للفسيخ زي ما انت حابه، في اللي بيقطعه في اللي بيسيبه كده، زي ما انت عايزه. عايزه اقول حاجه، انا حابه اعتذر عن ان انا بقالي كتير مش بنزل فيديوهات بسبب ان كانت في مشكله عندنا بس في النت. فان شاء الله باذن الله ما نقطعش تاني مع بعض، وان شاء الله نفضل مع بعض بننزل فيديوهات على طول يعني ان شاء الله. بس حاولوا يعني تفاعلوا كتير وشيروا الفيديوهات كده عشان توصل لاكبر عدد، وننزلوا مع بعض فيديوهات على طول. تمام. طبعا دي ما تتسابش، السلسله بتاعت السمكه ما تتسابش، دي اهم من السمكه نفسها. تمام. طبعا انا ما رميتهاش، انا بعد الكاميرا كده افترستها. احنا كده مع بعض عملنا اول واحده، ودي التانية هوريكم برضو من جوه حمرا وتحفه. شيلي القشر كده من عليها كويس جدا من بره، عشان وانتي بتاكلي ما يضايقكيش في الاكل. قشريها كده، قشريها. متقلقيش الشطه كترها ما ضايقش في حاجه، عشان لو في اطفال يعني بياكلوه او حاجه. كتر الشطه عادي كان معقول يعني، ما كانتش فيها اي حاجه، هي بس بتدي للسمكه ريحه كده وطعم جميل جدا. بصوا. بصوا الجمال، بصوا الجمال، بصوا الحمرا تحفه.
يلا لو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لي لايك وشير للفيديو واشتراك في القناة وفعلي الجرس عشان يجيلك مني كل جديد. بصوا اللحم احمر ودايب ازاي. بصوا احمر ودايب. انا مش هتكلم كتير يا جماعة، مش هتكلم كتير. بصوا اللحم احمر وتحفة ازاي. بألف هنا.